قال شكري، ما هو شكري، الشهيد المناضل الوطني الرمز القائد شكري بالعيد، برغم اخطائه يبقى اشرف منك يا حما. انت جاي troisième، علاش جاي troisième؟ Parce que le quatrième c'est une chèvre، le cinquième c'est une chèvre، le sixième c'est un صرصار ولا صرصور ولا حلزون escargot. جيت الثالث لانه خاطر تحتك الداخل كل بادورات، معناتها حتى جيت الاخراني، donc معناتها جيت الثالث قبل des handicapés mentaux. Donc حما الهمامي واليوم تقول شكري، لا، سيدك شكري بالعيد اللي عطى فيك ثقة كيما عطى فيك ثقة في مؤتمر مونتاج خارق العادة. ما عليناش، اخطائك يا شكرا ديما كانت قاتله ليك، الله غالب، c'est la vérité qu'il faut dire. اليوم يا جماعة اليسار faut tirer le bilan. الناس اللي صوتت لحما الهمامي بعد حملة إعلامية وفلوس هبطت، وتعرفوا شفتوا برشا فلوس هبطت وهبطت من سوسة مع كمال طيف plus exactement لحما الهمامي. شنو جيت troisième devant qui؟ Devant des chèvres. معناتها توا واحدة خلينا ساكتين. توا كي يقول لك انت نساندوك باش ترشح انتخابات واضرب على الطاولة، قلنا نحكيو مع البيجي باش يبرر علاش هو ماهوش خير منها، انت tu l'as même pas attaqué. باش نعمل لك tu peux pas passer. حما جايب خير منك، معناتها حما اللي normalement يستاهل تريحها، معناتها جاي dernier parmi les derniers. وشنو باش نعملو توا؟ شنو باش نعملو؟ On est obligé encore une fois d'appeler à un front républicain. إلى جبهة جمهورية. Encore une fois يا حما تجبرنا أن ندعو إلى تصفية الباجي قائد سبسي عدو الشعب وعدو الوطن وعدو الأمة والتاريخ. الباجي قائد سبسي le pyromane pompier اللي شعل النار في ليبيا، واليوم قاعدين تتكواو بها في لحمكم، في الدم نتاعكم، في فلوسكم، في l'essence نتاع الكراهب نتاع.